Hi guys، شلونكم؟ اليوم vlog غير شكل. طبعا انتم شنو متعودين عليه؟ فلوقات كلها طلعة. المرة vlog من نص الجامعة. طبعا اليوم عندي امتحانات وثلاث محاضرات، ف راح اخذكم وياي تشوفون الاجواء. تمام. ترى شكر ما اروح ذبان، شنو هاي؟ يما روحي روحي عني، بس لا صدق هاي طيبة. مرة اخذتها مو طيبة، ظهر منقص شكر. انا احبها حلوة هواي. شنو صبر اخذ صور واجي، لان بغير ما اقدر اصور، بس هسه بعدين محاضرة محاضرة امتحان امتحان كلاس. تحفة حرفيا. خل اشرح لكم شوي شوي المنهج. مجموعة من المقررات والخبرات التي يكتسبها المتعلم في المدرسة أو الكلية، وبذلك أصبح المنهج يعني الخبرات التي تقدمها المدرسة للطلاب وصولا إلى الأهداف التربوية. Okay، هذا تعريف المنهج. عندنا أما المنهج شنو المنهج الحديث والمنهج التقليدي، وعندنا المنهج الرسمي والخفي، مدري التعليم وإلى آخره. طبعا هاي المادة غثيثة بالنسبة لي، ما حبيتها ما حبيتها، غثة غثة، بس نصبر والصبور مفتاح الفرج. Okay. بعد 5 دقايق على امتحاني وانا قاعدة، وهذا الجو ال wow. هسه شنو؟ نلم اغراضنا، ناخذ الشطار ونروح للقاعة. Let's go. طبعا ميمي انا خابرت عليك وماكو شبكة، فاعذريني لم اخونك، بس خانتنا الشبكة. Okay. هو المفروض هذا كله بعد الامتحان، بس الظاهر اني مستعجلة. Okay، مش مشكلة. Wow، صبر صبر، sorry. Nice. Okay. للأسف تأخرنا على الامتحان، هسه 31 دقيقة وأتوقع بدوا. يا رب لا، يا رب لا، يا رب لا. وش هالجو؟ Wow، يا سلام. طبعا شفطت بالامتحان وراح علي سؤال، وطبعا ما له. كان وين قعدتي من البداية؟ المن شنو اللي طلعت ما جيتي؟ والله ماكو مجال، وين اقعد؟ كيف هو كان يعني هي مراهمين وضعيتنا ونقوم. وين تقومين؟ يعني انه هو نراهم عشان ما نور قدامك واكو كرسي ما بي، وين اكتب؟ وين على قصتي؟ وين؟ Hi ميمي، كيف احوالك يا ميمي؟ نص الخير. حب حب، الجو يجنن، الجو يجنن، والله احس نريد نطلع كذا. هسه شنو؟ والجو حلو، ترى ترى حالتك مو زينة. ها حبيبي، Hi. يلا روح. هلا يا رمان، هلا يا رمان. عمهم محججيني. سألتك سألتك. ايه هاي ليش لو لا؟ هاي انتي؟ هاي غيرك؟ ايه، مو قلت لها بغضك مسابقة، شو قلت لها؟ Wow. ايش مدري ايش مدري. ها حبيبي شلونك؟ ما على لغوها على اساس. لا عمي والله قاعد في اشياء. لا، بيوم اخذنا. ميمي وياكم. هاي خلصنا محاضرة إدارة. لا صورتك لا صورتك. وبعد كليتنا. وبس والله. اوراق مسودة، ليش تخوفون؟ كل ما طلعوا لي اوراق، ما عندنا، طلعوا لي اوراق مسودة. فاطمة كاظم، فضيلة صباح، فائز، مريم، مريم رياض، مريم غانم رياض، مريم محمد.